حاسس إنك بتدور على شغل ومفيش إيراد؟ كل الناس بتتقدم وبتتطور وأنت واقف مكانك، وتيجي لحظة الحقيقة اللي محدش بيقولك عليها. المشكلة مش في الشغل، المشكلة إن مهاراتك لسه مش في المستوى المطلوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم هنتكلم عن كيف تبني مهارات تخليك مطلوب في سوق العمل. يلا خلينا نبدأ. طيب الحل عندك طريق واحد، وهو إنك تطور مهاراتك، بس مش أي مهارات، المهارات اللي تخليك فعلا مطلوب. ركز معايا في 3 خطوات بسيطة ممكن تغير حياتك. أول حاجة اسأل نفسك إيه المهارات اللي عليها طلب في السوق حاليا؟ برمجة، أمن سيبراني، تصميم، مونتاج. ركز على مجال واحد وابدأ فيه. ما تضيعش وقتك في مصادر عشوائية، استثمر في كورسات قوية، كتب وتجارب عملية. الإنترنت مليان كنوز بس محتاج تعرف تدور. المعرفة لوحدها مش كفاية، لازم تطبق، اعمل مشاريع، شارك في تحديات حتى لو ببلاش في الأول. الأهم إن يكون عندك حاجة تثبت شغلك. لما تبني المهارات دي مش انت اللي هتدور على الشغل، الشركات هي اللي هتدور عليك. ابدأ النهاردة، مش بكرة، مش بعد أسبوع، لازم تبدأ النهاردة. لأن الفرق بين الناجح والعادي هو اللي بياخد الخطوة الأولى. قولي في الكومنتات ايه المهارة اللي هتبدأ بيها، خلينا نشجع بعض. ولو في مهارة معينة انتوا عايزين اشرحها لكم بالتفصيل، اكتبولي في التعليقات وإن شاء الله أشرحها لكم بالتفصيل.